يطلع فلوس ويدور يصرف فلوس في كل بلد، ولكن اللي بياخدوا فلوس ما يبقاش ليهم هم الا انهم ياخدوا فلوس وبس. ولكن هل اللي بياخد فلوس عشان ينفذ فكر، هل بيؤمن بهذه الفكرة او بغيرها؟ اللي ياخد فلوس عشان فكرة يبقى لا يؤمن بهذه الفكرة ولا يؤمن بغير هذه الفكرة ولا يعتمد عليه. طبعا فيصل بيدور على اي حد يلاقي الاخوان المسلمين، والاخوان المسلمين حزب رجعي موجود في العالم العربي، فرصة هم عايزين فلوس الاخوان المسلمين، وفيصل عايز ناس او يتبنى اهدافه يدي الاخوان المسلمين فلوس في كل بلد عربي، وهم يعملوا دعاية للملك فيصل، وهم ما عندهمش مانع انهم يعملوا للرجعية او يعملوا للاستعمار او يعملوا للحلف المركزي او يعملوا لحلف بغداد، لان الاخوان المسلمين كحزب سياسي يسير في طريق الاستعمار وطريق الرجعية. اذا وبعدين هيعملوا ايه الاخوان المسلمين؟ كم واحد من الاخوان المسلمين اللي هربوا سنة 54 او اللي كانوا موجودين في الخارج راحوا في موسم الحج، فيصل اداهم فلوس وراحوا في المساجد او في الكعبة وفي المدينة يهاجموا جمال عبد الناصر والثورة في مصر، ويوزعوا كتب طبعها فيصل وصارف عليها ضد الثورة وضدنا. والمصريين الحجاج كانوا بيقطعوا الكتب، وفي ناس كانت بترد على الخطباء، وحصل طبعا مشادات كتيرة، وفي ناس من الحجاج قبض عليهم. ده اللي بيعمله فيصل تحت اسم الاسلام وتحت اسم المسلمين. وحلت الاحزاب واصطدمنا مع حزب الاخوان المسلمين في الاربع سنين، سنة 53 وسنة 54. وكان الاخوان المسلمين في هذا الوقت يريدوا ان يؤثروا على احتمال الثورة ويعملوا من نفسهم اوصية على الثورة، واختلفنا واعلنوا الحرب علينا واطلقوا عليها الرصاص في سنة 54 يوم 26 اكتوبر في اسكندرية، وبدأ صراع واعتقل اعضاء الارهاب في حزب الاخوان المسلمين وحكموا في سنة 54. في سنة 54 كنا بنتفاوض مع الانجليز علشان الجلاء، وفي نفس الوقت كان الاخوان المسلمين يعقدوا اجتماعات سرية مع اعضاء السفارة البريطانية، وقالوا لهم ان احنا سنستطيع ان نستولي على السلطة وسنستطيع ان نعمل كذا وكذا، وتفاوضوا معانا. وكان الاخوان المسلمين كحزب
لا يمثل ابدا الشعور اللي بنشعر به في مصر. المرشد لحزب الاخوان المسلمين في هذا الوقت ايام ما كنا بنحارب في القنال سئل ايه موقفكم بالحرب في القنال؟ قال احنا والله دعوة واسعة، انتوا هنا في مصر قد تكون مصلحتكم انكم تحاربوا في القنال، واحنا نرى ان المصلحة ان نحارب في بلد اخر. دي دعوة الاخوان المسلمين، كلام كله تضليل وكلام كله تجارة بالدين. في سنة 53 كنا نريد فعلا مخلصين ان احنا نتعاون مع الاخوان المسلمين على ان يسيروا في الطريق الصحيح والطريق السليم. وقابلت المرشد العام للاخوان المسلمين وقعد وطلب مطالب. طلب ايه؟ اول حاجة قال لي يجب ان تقيم الحجاب في مصر وتخلي كل واحدة تمشي في الشارع تلبس طرحة. كل واحدة تمشي. بيقولوا رجعنا لايام الحاكم بامر الله اللي كان بيخلي الناس ما يمشوش بالنهار ويمشوا بالليل. وانا في رأيي ان كل واحد في بيته هو اللي ينفذ هذا الكلام. فقال لي لا انت باعتبارك الحاكم مسؤول. قلت له يا استاذ انت ليك بنت في كلية الطب مش لابسة طرحة ولا حاجة، ما لبستهاش طرحة ليه؟ فكنت انت انا في رأيي ان المرأة حينما تعمل نحن نحميها. ان اللي بيضلوا ليه؟ من الحاجة، من الفقر. بنعرف واحدة انها عيان او ما عيانة وما لقيتش فلوس، كلنا نعرف الحكايات اللي كانت تحصل بهذا الشكل، اضطرت تفرط في نفسها. اذا العمل هو حماية للمرأة، اما منع المرأة من العمل فهو ضد صالح. نحن تكاتف مع الرجل. طلب حاجات بقى بعد كده، بنقفل السينما وبنقفل المسارح، بنخليها ضلمة خالص يعني. نعمل هذا الكلام. صدروا معانا بعد الحاجات دي، وبدأ في 54 بالتضليل تحت اسم الدين، وبدأوا محاولة الاغتيال، وفي نفس الوقت حكموا بمحكمة الثورة. السنة اللي فاتت سنة 54 قبل الدستور قلت عفى الله عما سلف، وطلعتهم كلهم من السجن، وعملنا قانون يرجع كل واحد فيهم الى عمله بمهوته وياخد دوره في الترقي وكل شيء. سنة قصدي 64، انا قلت 54 سنة 64. في سنة 64 عملنا هذا القانون وطلع. في سنة 65 مسكنا مؤامرة الاخوان الجديدة، الجهاز السري وخطط الاغتيالات والتدمير وكلام
الواحد اما يشوفه يستغرب، يقولوا ان كل هذا الشعب شعب كافر، محدش مسلم غيره، وهم عليهم انهم يستولوا على السلطة، وربنا اللي يحكم مش الانسان اللي يحكم. طب ازاي ربنا يحكم الا اذا كان ليه رسول؟ كلنا عارفين في اول الاسلام كان هناك رسول يقول لك ان احنا نرفض التمثيل الشعبي، نرفض البرلمان، نرفض كل هذا، ولكن حكم الله. مين حكم الله؟ المرشد، اكبر واحد فيهم هو خليفة الله وهو رسول الله. واحنا كلنا كفرة، مش احنا بس، كل العالم، كل الدول العربية حتى اللي هم قاعدين فيها النهاردة، وكل الدول العربية دي كافرة بملوكها برؤسائها بكل واحد فيهم كافر. ده الكلام اللي قالوه، وما حدش مسلم غير الاخوان المسلمين. طبعا اعتقلوا واعتقلنا ايضا جميع تنظيمات الاخوان المسلمين القديمة، وقلنا ان العملية مش عملية بسيطة، عملية مش عملية اغتيال جمال عبد الناصر. اغتيال جمال عبد الناصر هيطلع 1000 واحد زي جمال عبد الناصر، ولكن اغتيال الشعب لا يمكن ان احنا نقبله اي حاجة منه. والتدمير ثم الفاشستية اللي بينادوا بيها بانهم بيحكموا باسم الله، وهم في هذا لا ينفذوا اي شيء ولا يقصدوا اي شيء الا ان يكون فيه حكم فاشستي فعلا. وبدأنا نستعرض حالاتهم كلهم. الناس اللي اشتركوا في هذه التنظيمات السرية كلهم هيتقدموا للمحاكمة. الناس الخطيرين اللي افرجنا عنهم سنة 64 وكانوا اساسا يمثلوا رؤوس في الجهاز السري او اعضاء خطيرين، دول هنعتقلهم. بعد كده الباقيين بيطلعوا نفرج عنهم ونديهم فرصة تانية، نديهم فرصة تانية. بعد كده اذا اي واحد فيهم لعب بديله بنعتقله ومش هنخرجه ابدا من المعتقل. كفاية احنا لا نستطيع ان نقامر بمكاسبنا اللي حققناها في 13 سنة اللي فاتت، ولا نستطيع ابدا ان نتهاون في مصيرنا، ان نسلم انفسنا لاعوان الاستعمار والرجعية مهما كان اسمهم، ولو كان اسمهم اخوان مسلمين. احنا كلنا نعرف ان الاسلام في هذا ليس الا خديعة علشان يضحكوا بيها على عقول الناس وينضموا ليهم. اما هم لا هم مسلمين ولا هم اخوان، هم ناس حاقدين حاقدين. الحقد يملأ قلوبهم ويملأ نفوسهم. قيادتهم الموجودة في الخارج تعاونوا مع حلف بغداد، تعاونوا مع الدول الاستعمارية، تعاونوا مع جميع اعدائنا، تعاونوا مع الرجعية العربية، واثبتوا بالدليل الواضح ان حزب الاخوان المسلمين او حركة الاخوان المسلمين ليست الا حركة تعمل لحساب الاستعمار وحساب الرجعية، يمولها الاستعمار وتمولها الرجعية.